اذا السلام عليكم، رجعنا في هذا الفيديو جديد. بالنسبة لهذا الفيديو فنحاول نهضروا على الجديد بالنسبة للنتائج الانتقاء، يعني ال présélection اللي كيتسناو الناس اللي كيتسناو ال présélection، يعني اكثر من 140 الف واحد كيتسنى présélection اولا 135 الف، لانهم كانوا هذا العام كنظن 135 الف. فهاد الناس هادو كاملين كيتسناو ال présélection، يعني نتائج الانتقاء. غنحاولوا نهضروا على الجديد ديال هاد نتائج الانتقاء. هو واحد الصورة اللي بانت مؤخرا ديال واحد ال planning، على شكل يعني planning فيه ال concours امتى يدوز وامتى هادي وامتى هادي، فنحاولوا نهضروا عليها حتى هي. بالنسبة كما كتشوفوا هذا هو ال site. كنحاول ندخل في الاول ال site باش تاكدوا مزيان انه النتائج راه مازال ما بانوا. واي واحد كيقول لكم بلي النتائج بانوا او لا، يعني عيبانوا في هذا الوقت وفي هذه البلاصة وفي هذه البلاصه، فالمهم تاكدوا نتوما مزيان، لانهم البلاصة اللي عيبانوا فيها، يعني البلاصة الاولانية اللي عيبانوا فيها هي هاد l'ISPITS، يعني هو هاد الموقع l'ISPITS. وايضا عيبانوا في واحد الموقع اخر ديال توجيه نت هذاك. بطبيعة الحال هذاك، حيت انا نقول لكم عاوتاني الفرق بيناتهم هنايا. فاش عيبانوا نتائج الانتقاء، عي ال site عيتبلوكا، باش تفهموها من دابا. يعني une fois يبان نتائج الانتقاء ال site عيتبلوكا، اللي عيتيليشارجيو ديك les PDF بزاف، يعني هذوك الاول اللي هما اللي كيبارطاجيوهم الناس وكذا وهادي وهادي، وديك الساعات يعني les pages كيهزو ديك les PDF وكيحطوهم عندهم. وبطبيعة الحال حتى يعني الناس ديال التوجيه نت فتا هما يعني كيتيشارجيو داكشي وكيحطوه في ال Drive وكيحطوه للناس اللي كيدخلوا لديك الموقع. فهذه يعني بين قوسين وصافي باش تفهموها مزيان، لانه ال site تبلوكا يتبلوكا، 135 الف واحد يدخل في دقه واحدة ما يمكنش. المهم بالنسبة لل site ما فيه والو كما كتشوفوا، ما عدا هاد ال circulaire اللي كانت بانت في 20 شهر واللي هي مهمه. عقلوا على هاد la date مزيان اللي هو 20 في شهر 7. الناس اللي كيسولوا ال concours امتى، 23 و 24 في شهر 9، donc يعني مازال الوقت شويه. ف المهم عقلوا على هاد la date اللي بانت فيه هاد ال circulaire، يعني هاد ال concours هدايا كانت بانت في 20 في شهر 7. نحاولوا نشوفوا ديك الصورة اللي هي هذه. كما كتشوفوا هذه ديك ال planification، ال planning ديال ال concours l'ISPITS 2023. الصراحة ما عرفتش شكون اللي خارج هاد الصورة هذه، يعني شكون اللي نشرها وكذا، ولكن حنا نحاولوا نبينوا واش صحيحه واش هادي واش هادي. كما كتشوفوا هنايا عندنا ما كيهمناش حنايا هاد les dates اللي قبل، حنا كيهمنا هاد التواريخ هادو معايا. قال لك هنا من 17 حتى 31 في الشهر 7 publication de la circulaire، يعني غينشروا لنا واحد ال circulaire، واحد يعني شنو كاين في l'ISPITS وكذا وكذا وكذا، واحد المذكرة وزاريه. et préinscription online، يعني غيكون ال préinscription online، واخا كانت يعني ما كانتش من 17 حتى 31، كانت فما فوق، يعني كانت الشهر يعني شهر 8، 15 شهر 8. ندوزو دابا، قالك هنا au moins 15 jours d'affichage، يعني على الاقل يكونوا 15 يوم ديال l'affichage، يعني من ال concours، من ال présélection لهادي ال concours يكونوا على الاقل 15 يوم، حيت ميمكنش يكون قل، يعني ميمكنش يعطيك هو سيمانه عيبان ال présélection دابا ويعطيك سيمانه ودوز concours، هادي ميمكنش. فهنا كيعطيو يعني في l'ISPITS كيعطيو 15 يوم على الاقل، وبعض المرات كتكون كثر. Mise en place، حيت في الايامات كورونا كانت كثر، كانت بزاف. المهم كان الناس وجدوا مزيان. Mise en place de la plateforme pour la préinscription online au plus tard le jeudi 20 juillet. هاكاك كما قلت لكم عقلت على ديك 20 شهر 7 اللي هي هادي. المهم هنا في هذا الوقت كانت بانت ال circulaire، يعني في هذا الوقت كانت بانت ال circulaire اللي هو 20 في شهر 7. وبطبيعة الحال الناس تسجلوا تا تسالى التسجيل، ولكن ما تسالاش يعني ماشي 10 ايام عطاوها بالضبط باش يتسجلوا الناس، فكانت اكثر. بالنسبة دابا نشوفوا l'affichage اللي هو هذا اللي هو كيهمنا دابا، واخا كيبان لي يعني هاد ال planning شوية. شوية مديكاليه، يعني ما عرفتش كيفاش نشرحها لكم. المهم ولكن كيبان فيها شوية الوضوح، على الاقل كتفهم شنو كاين وشنو كاين. هنا قال لك l'affichage كاين à partir ديال 28 اوت، يعني 28 غشت كاين، يعني انطلاقا من ديك الوقت كاين l'affichage نهار الاثنين، يعني تقريبا من بداية من نهار الاثنين، يعني اليوم الجمعة اثنين هو 28. اذا انطلاقا من نهار الاثنين فيقدروا يبانوا النتائج اثنين، ثلاثة، الأربعة، يعني المهم انطلاقا من نهار اثنين. L'affichage des candidats présélectionnés et l'affichage des lieux du déroulement de l'épreuve écrite. الناس اللي كيسولوا يعني فين عنده وز، فين، يعني شنو بلاصة عنده وز وكيفاش عنده هذيك، حتى كتافيشا بعدا النتائج ديال ال présélection، من بعد عاوتاني كيتافيشاو عاوتاني des listes اللي فيهم فين غدوز، البلاصة اللي غدوز فيها، يعني اقرب بلاصة تقدر تدوز فيها، ولكن يعني بطبيعة الحال كتكون قريبه ل l'ISPITS اللي انت فيها، اللي دافع ليها، يعني تقدر ديبلاصا. الناس اللي في مدن صغار غادي ديبلاصاو نهار ال concours، وغالبا يعني كيكون concours في الصباح وكاين اللي عنده في العشيه، ولكن المهم نتوما خاصكم تمشيو بكري وكذا، وهادي داكشي بلا ما نطرقوا ليلو لانه كيبقى الموضوع ليكم نتوما. فنتمنى تكونوا فهمتوا هاد القضية هادي، يعني ديال l'affichage امتى يكون وهادي وهادي وهادي. على الاقل 15 يوم كيعطوكم، على الاقل 15 يوم ديال التوجاد باش توجد مزيان، واخا خاصك تكون كتوجد من دابا. يعني شنو كدير دابا؟ غا جالس حاول توجد. بالنسبة l'affichage، الناس اللي كيسولوا يعني عندي هاد النقطة وعندي هاد النقطة، واش نتقبل، واش هادي، انا كنت déjà شرحت لي على هاد اللعيبة هادي. يعني الا كنتي ضامن راسك عندك واحد النقطة طالعة شوية وشتي ديك العتبات ديال الاعوام اللي فاتو كيفاش عاملين، واخا هما العتبات ماشي من الوزارة، يعني غير انطلاقا من المجهود ديال التلاميذ، ديال الطلبة وهادي، ف كما كتعرفوا، شتي انت راسك انك يعني عندك واحد النقطة طالعة على ديك ال seuil اللي شتي ديال الاعوام اللي فاتو، فحاول توجد. علاش كتسنى؟ علاش جالس؟ حاول توجد وخدم مع راسك وما يكون غير خير ان شاء الله. وما ننساش واحد القضيه، ما ننساش واحد القضية اللي هي مهمة مزيان، اللي مهمة بزاف. كاين الناس اللي كيتعرضوا دابا للنصب من طرف بعض الصفحات، او نقولوا حنا الصفحات. فشنو كيوقع لهم؟ باش نحاول نطرق ليها دابا يعني بلا ما يوقع عاوتاني بحال العام اللي فات، وكاين الناس اللي وقع لهم دابا نيت في هذا العام نيت. فكيجي عندك واحد، يعني كيجيو عندك واحد الخمسة ولا ستة بحال هكاك، واحد، المهم واحد كينشر منشور كيقول لك هذا الاستاذ مزيان وهذا كنفعني نفعني نفعني، يعني المهم كيحاولوا يبيعوا ال produit ديالهم، كما كنقول المنتوج ديالو. كيحاول يمهد لك انه واحد الاستاذ مزيان، وكيجيو بعد واحد اربعة صحابو ولا كيكون contact ديالو كيقول له اه مزيان، اه مزيان، اه مزيان. فانت كيجي كتشوف داكشي مزيان وهادي وكتقول ماشي مشكل وكذا، كتمشي تنخرط معاهم، كيدير لك فلوسك، كيبلوكيك وصافي، كيقول لك صافي الله يعاون. يعني حاولوا ما تعرضوش لهاد النصب هدايا. وانت عارف راسك انك ما مقبولش، علاش غتمشي دير واحد العرض ودير هادي ودير هادي؟ فنتمنى تكونوا فهمتوا هاد القالب اللي كيعملوا الناس، يعني الطلبة اللي كيبغيو يقراو وينجحوا في l'ISPITS. حاولوا تفهموا هادشي مزيان، وهادشي اللي كاين في هاد الفيديو. نتمنى تكونوا فهمتوا مزيان، والسلام عليكم.